امتى هتخلص بيناتكم؟ والله عيب عليكم، احنا عرب. انت كأنه متأخر باشا، استغط لك سنتين تانيات يعني خلص سكرنا على المواضيع. وشو ping عالي عنده. ping عالي عندك صديقي، انت ما شايفنا صرنا كم يوم ما عاد عم نحكي بالقصة انه خلص يعني كل مين غض نظر عن الموضوع، وقلنا حاج بقى، حاج العالم تعلق ببعضها، حاج بقى مشاكل. انا ما عندي، انا ما بنكسر يعني، اذا بدك تجي علي انا كسر ما بنكسر، صعب. لانه اما طلعت هيك قلت انه يعني شيء ما مستاهل لا احكي فيه لا اخذ واعطي فيه، اترك المواضيع ناس تعلق وتحكي اللي بدها اياه، انا خليني اركز بمحتواي وركز بصناعة فيديو للمتابع يلي بيتابعني وابسطه وحاول اني اضحكه، وصلى الله وبارك. لا عاد الي انا بهالامور، لانه الامور هي ما عم تطلع من عندي ترى، خلوا ببالكم. واكبر دليل يعني اللهم لا تكبر ولا شيء، بس شو اثرت علي هي الامور بالله دخلك؟ يعني شو الحمد لله محبة العالم بعدها موجودة ولسه كل ما عم تكبر اكثر واكثر، وانا هيك كثير مبسوط واهلي رضيانين عني وكل الناس اللي حوالي بتحبني. خلصت. ان شيئا لم يكن. والله موضوع اقل من عادي. تجي ناس شو بتقول لك؟ بتعرف بتقول لك ابن سوريا تبع ترى انا بجيب مشاهدات بدون الدراما اقوى من المشاهدات تبع الدراما، خلوا ببالكم. يعني انا بلعب game solo squad، ال live تبعي بيوصل ل 20 25 الف، هداك اليوم وصل ل 37 الف. انا ما بكون عم بحكي نسبة كبيرة من متابعيني بيروحوا بيطلعوا ويا خلص ما بدنا نسمع اخي مشاكل، ما بدنا، نحن بدنا منك فيديو يا ابن سوريا، بدنا يعني الرسائل اللي بتوصلني على الانستغرام والله كبيرة كلياتها كلام ابن سوريا بدنا منك فيديو، الله يوفقك حاج بقى يا ابن سوريا بدنا منك فيديو، نحن بدنا نشوف لعبك يا اخي، لا بقى ترد على هي الناس. وانا فعلا يعني اخر فترة اقتنعت خلص انا زلمة والله، اذا في زلمة بيسبني انا ما راح اطلع احكي ولا لي علاقة بالموضوع. عمول اللي بدك اياه، تصطفل منك لمتابعينك للناس اللي حواليك، انا لا عاد بيهمني الموضوع ولا عاد شيء. انه والله اذا بدك تعطي مجال ما بتخلص. لا انا بدي اثبت للعالم اللي انا اصلا مالي مضطر اني اثبت لها انه انا زلمة بجيب مشاهدات مو بالدراما، انا بجيب المشاهدات بصناعة المحتوى. كل ما قويت محتوى لإلي كل ما بجيب ارقام اكبر، كل ما عملت دراما كل ما بخسر ناس اكثر. بس الناس ما عم تفهم هذا الشيء اخي، فكرة الناس انه انا بالدراما بجيب مشاهدات. انت غلطان كثير. روح على قناتي باليوتيوب شوف الارقام هلا الجديدة، بسبب اني ما عاد اهتميت بالمشاكل باليوتيوب وما عاد عم بحكي بهي الامور. يعني شوف مثلا شو عم يقول روني، عم يقول انت لما تكون الشاشة سوداء عندك بتجيب مشاهدات اكثر منهم. مو هذا الشيء يعني عم بتفاخر بنفسي او شيء انه انا عم بتكبر، لا والله، بس انا عم بحكي انه بغض النظر عن المشاكل اخي الناس بتحبني للعبة وبس. صلى الله وبارك. بتحبني اعمل لهم vlog، بتحبني اعمل لهم شغلة صيد سمك، شغلة عملة بتنبسط العالم. بس مشاكل والله العظيم ما بتحب العالم عندي. فمشاكل انا ما عاد الي فيها، والله يوفقكم. خلينا نشيل هي الامور كلياتها لو نركز باللعبة. لك احلى تحية من اليمن يا وحش فؤاد الغالي، لك الله يسعد لي اياك والله يوفقك، وتحياتنا لاهل اليمن. والله يسعد لنا اياكم وكل اللي موجودين على ال live، اخواتنا وحبايبنا سوريين عراقيين منين ما كنتوا تكونوا، فلسطينية اردنية بنغلاديش ابيض احمر على